سلام البنات، صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير. الله يتقبل منا ان شاء الله صيامنا واعمالنا وقيامنا والمجهود اللي راح نبذلوه من اجل العائلة تاعنا باش نطيبوا لهم. هادو كامل نحتسبوا الاجر لله تعالى، هادو كامل بالاجر ان شاء الله. حبيت نشارك معكم هنايا، كنت طواسيري درتو جديد حبيت نبدا به. هو كما نقولوا هنايا رانا الخميس في الليل، رانا 10 تاع الليل بالخميس. ايا حطيت هذيك طواسيري وجبت كامل واش كنت مخبيه. هذه الكرتونه تاعي هنا كنت مخبيه حاجة اللي نشريها نديرها de côté، والحمد لله لقيت عندي بزاف حاجات. donc ما رحتش كامل لقضيت، قلت حتى الناس تقضي وتكمل باش نروح انا نشري. هنا كان عندي petit beurre، هذاك الكوتكس، توفيا، حليب، هذيك تاع حليب تاع الدراري وليداتي، شوكولا تاع الحليب، هذاك توبينغ، هذه مارغرين صغيرة، اوبتيلا تاني تاني وحده صغيرة. شوفوا يا البنات من كل حاجة خطفت شوية شوية، الله يبارك. crème fraîche كنت شريت تاني هاليك وحده، يعني قسم نجوز اسبوع الله يبارك à l'aise. Cerises هادية تاع les cerises بزاف بنينه يا البنات، ما نحكي لكمش على الريحة تاعها. وهذيك تاع الكراميل، هذه تاني تاع شلاضه la vinaigrette، هذيك ماراطون 3 تاع طون حاب نديرها في شلاضه. وعندي la mayonnaise، مايونيز عندي تاع 28 mille. هذه المايونيز بزاف هايلة عجبتني، 28,000 هذه بال gruyère، وال simple 25,500. قلت لكم يعني عندي قسمه ندير نهار الاول bon متوم، شوربة، بوراك، شلاضه. هذه presque الناس كامل طيب النهار الاول هكا. يعني عندي les ingrédients كامل، عندي اللحم، عندي الديول، عندي كلش. donc قلت لكم عندي مع les préparations اللي كنت ندير عندي قسم نجوز اسبوع à l'aise، ومن بعد هذيك الحاجة اللي تخصني نروح نزيد ندير مشتريات وحنشاركهم باذن الله معاكم. هنا كان عندي 2 كيلو تاع طعام، كنت تعرفوا نحبوا نديرو مسفوف، يعني يحبوا ياكلوه بالزبيب، donc 2 كيلو يشدوا لي largement. وعندي هذيك حلوة الترك، باطه كبيرة تاع الترك bien sûr، حلوة الترك وجاية من الترك. هذاك الرز بسماتي بزاف تاني تهايل، نحبو من داك هكا تاني ناكلو الرز ب les crevettes، الرز بهذيك sauce crème fraîche والدجاج، يعني كاين اطباق يعني نديرهم بالرز. عندي هدايا sucre glace، عندي كيلو حميصه. شوفوا الله يبارك شحال تلمت لي شحال من حاجة. كيما نقولوا قطرة على قطرة يحمل الواد. لو كان هادو كامل ما عنديش نبدا نشري من ال zéro، راهي راح تستقام لك مبلغ يعني كبير. donc علاش مليحة كرتونة رمضان، وانا ما نكذبش عليكم اول مرة نجربها وما بديتهاش بكري ولقيت النتيجة مالفا. على بالكم هاد الوقت العام اللي فات اقسم بالله خليت الدقيقة الاخرى تاني باش قضيت، مستحيل تدخلي supérette تشري، كامل معمرين كامل غاشي، نص المشتريات ما شريتهمش. mais دوكا à l'aise نبدا رمضاني bien à l'aise. القضيان اللي عندي في وسط سمانه، سمانه deuxième نزيد نروح نقضي ما نلقاش الغاشي، ندور à l'aise. العام اللي فات طيح البيضة ما تكسرش، هادوك les chariots مستحيل تجوزيهم tellement هذا يخبط في هذا. الحمد لله هاد العام درت الكرتونه تاع رمضان وسلكتني يعني à l'aise. هادو هما المشتريات تاعي، دوك تشوفوا معايا بالتفاصيل واش راني مخبيه. هادو ماشي مشترياتي تاع كرتون تاع رمضان، واش كنت مخبيه يا البنات، يعني جبت معاكم la boîte نكون شفتوها. هذاك السكر لقيت عندي 2 كيلو، والكيلو الثالث كنت خدمت معاكم العسل، كنت خدمتو عسل. وهنايا عندي زبيب هذا 50,000، 50,000، 50,000، كل وحده والنوعيه. هذا فيه الكحل بزاف، هذاك الصفر هذاك هو الشباب الغالي، هذاك الاول اللي جبتو، ومن بعد يجي تحته شوية، وبعد هذاك اللي فيه الكحل. يعني هكا قلت بعد نخلط الزبيب، parce que حنايا الزبيب نديرو ما في الروز يا البنات. الزبيب في الروز شحال يجي بنين، تعطيك هذيك l'acidité بزاف، يجي هايل في الروز salé sucré. غير الروزه mais حمل حلو ما ياكلوهوليش. والزبيب كاين بزاف انواع، كاين زبيب الكحل، زبيب داك الصفر، كاين انواع بزاف تاع زبيب. وهنا la levure عندي واحد 11 ولا 12 هكذاك، يعني على العام نشري ونحط ونخدم بها parce que بزاف nettoyer بيها. وهنا عندي تاني ال maïs يا البنات. انا ال maïs كي نشري البايط الكبار يفسدوا لي تمتم. هذا العام décidé ت اني نشري les boîtes صغار حتى في الطون. ال thon décidé تاني نشري بالباطا 3 بايط parce que ندير غير في الشلاضه هكا décorer من الفوقه تعطي بنه ندير غير في شلاضه. donc قلت نشري ب les boîtes صغار، علاش نشري بالبايط الكبار؟ كنت نديرو زعما البوراك تاع ال thon، كنت نشري كي نشري باطا كبيرة باش ما تزربش تفسد لي ندير البوراك تاع ال thon. قلت هاد الخطرة نشري دوك البايط صغار تاع ال maïs بزاف هايلين يساعدو تفتحيها تكونسوميها، يعني ما يزربش تفسد. وشريت هذاك ال flan تاع 900 غرام وهذوك les boîtes الصغار تانيت. هاي ليك وحده flan نواره لقيتها، وهذه la moutarde. وال flan البنات قالك تاع تيزي وزو كاين تاع عين البنيان، قالك تاع تيزي وزو يجي جامد وبنين خير من تاع عين البنيان. هذه هي. وهادو الفرامج شوية gruyère cheddar والجودا، وزدت معاهم نابولي، نسكرفجهم كامل ونخلطهم ويجي بنين. دائما الذوق يغلب، ال gruyère راح يغلب على الاخرين وكامل بنان à part نابولي. هذا ما كان. ونابولي خيرت هذيك الصغيرة كامل باش ما تتغاليش ويجي l'équilibrage تاع الذوق. هذه هي. هادوش الفرامج ماشيتش ال quantité كبار، قلت لكم بالاسبوع ربي ورحمتو كي يخلصوا هادو ربي ورحمتو. وهادوك les extraits تاع البندق وتاع المشماش بزاف هايلين. واش تاني؟ هادي تاني liquide vaisselle. هذا تاني سميهولي لاتاي يا البنات، لاتاي يتباع بالميزان والله غير سييتو بزاف هايل. donc زيد شريت منه 10,000، شوفوا لي الكمية الله يبارك ما شاء الله، قيس 10,000 اعطاني الله يبارك تاع لاتاي. شريت قيس 10,000. وهادو ما تاني lavettes تاع رمضان، راكو تعرفوا نحبوا lavette جديدة، نحبوا باسينه جديدة. شريت زوج هادو ما كان. وهادو ما sacs congélation، هادو من مشترياتي. ديك العجوه تاني بزاف مليحة، ديك العجوه تاع بلادنا اللي شفتوها. وهادو من المشتريات اللي كنت قضيتهم déjà في نقصتهم من كرتونة رمضان. كل خطره نقص حاجة، surtout كي ندير المشتريات الشهرية نديرهم de côté. وهذه la toile، وهذا الطابليه تاع شغل عجبتني، ما تدخلش الماء، قصيرة parce que خطره شريتها طويلة، وتاريت الجيب تاعها كبير تما الطرشونه دايما لداخل. حنا شتي نحبو نسا بزاف نمسحو يدينا، donc نخدم à l'aise، طرشونه تجيني على اليد نجبدها نرجعها très bien. انا وحده نحب لي نمسها، نحب نعاود نمسح يدي، donc تساعدني ما تدخلش الماء وترفد لي طرشونه كبيرة نمسح بها à l'aise. كنت شريت هاد الطراشن تانيت 6، الله ما على بالي شحال parce que هادو كنت عندي بزاف ملي شريتهم كانوا داخل كرتونة. هاد les pailles تانيت شريتهم. وهذا النعناع الله يبارك تانيت النعناع ما فيش القصب، شوفوا النعناع صافي وحده 6000، هذه كامل الله يبارك 6000. نسحقوها نديروها في شوربة، نديروها في لاتاي، نعناع نكهو به يا اخي الشوربة. وهادو هما المشتريات تاعي ولا الكرتون رمضان اللي خطفتهم. نتمنى كل وحده jamais سيات كرتون رمضان نقول لك انضمي للمجموعة كيما انضميت انا باش تكبر العائلة، والله ما راكي راح تندمي وحاجه ما في خسارة parce que راح تنقصي عليك بزاف امورات. وهنايا كنت زدت جبت 5 ريتلات تاع الزيت يا البنات، تاني لقيتها كل حسنه صافي شحال ملي شريتها، رحت جبتها نسيتها كامل. وهذه عندي thon، خلاص راني خلطت، خلاص بديت نصوم يا البنات. وهذيك الكوكا 18 قرعه هكذاك مع هذا الزيتون تاني تقريبا نسيتو parce que ما كانوش في الباطه تاع المشتريات. هاملك الكانيطات والزيتون هذاك. ان شاء الله البنات كامل اللي ما jamais دارت الكرتونة رمضان نقول لك تحفزي وتحمسي وماشي في خسارة وماشي في ندامه. نقول لكم صحة رمضانكم، تصوموا بالصحة والهنا وصحة سحوركم. سلام.